ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان. بس هذا رأس الإمام الحسين عليه السلام اللي موجود متحف اللوفر اللي موجود طاشي. هذا رأس الإمام الحسين عليه السلام اللي موجود متحف اللوفر بباريس. طشة الذهب اللي معبر راس الشريف اللي نحت الكيان المسيحي. طبعا هو عبارة عن مرمر، يعني مو نحت عادي، وحتى آثار الدم موجودة، آثار الضربة موجودة، كلها موجودة.